الزول في الاخوات تاتي حدايين بونجور تو الموند دار الخير في الاخوانت اثي ذاك اذا غادي توالين تدي تحسسنا كاين وانا كينيا وغالا هضر غوركم تسلا فيديو تاع جديد طندا راه كنت زكنا يونا كني البوتي ديجوني تشي فريمون ماشي الحاجه كلا ندير عوايدنا نكوني بيان سور دي ثمورت مي الحاجه غير حفظها ريفا رانيين وفيها نسعى نلحق خاطر اينك هذيك شمن داخل البتي ديجوني كينيا يلها طاس لا سونتي يصحان بنادم يتكاس الجهد دي لا جورني سورتو ويدي قارن ويدي خدمان هكا كينيا وزندي تسالى عكو زندي تسالى لاز فاسيلمون دونك دوكينا ثاكينيا تحويجمت 50 غرام نشوفان 50 غرام نشوفان زغا غالا ما إلا تسنمتت سي دايناث سي كوم اون أميردن يتزن فوالا تخلطم ثكاكيني أسنترنومث 20 غرام لا نوا دو كوكو أترنومث أكاكيني كان ددمت كاكا سوفوس نخوت شطح من الجوز ما إلا سايم ثرى الجوز زمرمث أطرون بلاصيمث سلوز ناس كاوكاو أيني قلن دوك فوس نخونت أددممث غينا ثاكيني خلطة هكا كي ثورة أتصدمت أونسومبل كل لي زانغريديون دوكلن اونصومبل ستادير غادن امورن كاينه يمرني اددممت شي طوح بومان يحمان اددممت شي طوح بومان يحمان هذا استخدمت هذا سنت تسمى دابور الفسيان يعني هي تكسم كلتا من زويت فوالا استخدمت شي طوح بومان غلطة استخدمت ثقيت بومان يحمان لداخل هو كني كان هذه ملال الذي دوك الذي يغالكم ان اونصومبل استخدمت شي طوح يفكينيا لي زاموند ماندل ميل وكينيا يرون بلاصي دايف كي نتفوناس نايف كي يناثيف كي كينيا النظام با استرنومث ميم با 20 مليلتر المانغونيا يددمم ثاكنيا يدهقمت ديجا فودير ومن بعد استرنومث في زوال استزوال ديجوني كينيا ابخي اددممث قان تسمر باسكو نخدم على سكر داخل دونك التمره كينيا اسي خدمن في زط هكا كينيا وين نحمل التمره ديالنا جوسكا 4 يخم 4 يناثن 4 ثمريوان غادي يخدم بلوس على مد 5 دو توت فاسون فو با تديباسي سينون ابري غادي يوغال زيد مليح دونك كيجيني داك الدنيا تسدوك المثال كل لي زانغريديون يا كينيا اي بي استخدمت تصدمت اونسومبل
مثلا مثت tout a disparu داخل كينيا لو اين ثقيلث خدمة هكا كينيا تو لا كولور ينس غوز دونك دابا هكا كينيا تسمرمث داخل تينات داخل دون ان بول تسمرمث البول De toute façon, les ingrédients c'est des ingrédients qui sont les Allemands gesund. يعني يحافظون على الصحة البنادم. دونك ملي تسمر مثل كلي هكا كيني داخل نتضفسيت نكونت. شكون؟ ابري كون مشيت على الحل تهقمت كلكو وينات تخممت اون بوتيت ديكوراسيون جوست باش كني تخدمت لونفي ما نكون تتشمت استخدمت هنا ثاني بيان سور هكايا ثلاث سنينك الغاشيه كلي زران صديق وكيني زمانني يدير منا كني سكوينات سي يدير لينا كني لي زوانني سي اون شوز فريمون اسالنا كيني شطوحينات لا كونفيتور سي اون كونفيتور خدمه سوفوسي ودغخان جو سوي كلكان كيحملنا تخدم مليح لي كونفيتور اسخما كان هكا شويه جوست بور لو غو خما اين ثاكينيا لا كونفيتور كينيا تخدم سونس لي فريز سي اون لي فريز بيان سور سي اون كولور توجور روج سي فريمون بون استرنومس سوفلا استرنومس سوفلا الشطوح كيسقى من الكينوا لو كينوا تاكيني زريعه تمشى بيا الشطوح زريعه نلفت مي قارناس لو كينوا وكيني جربت تثق شيشين والله العظيم توهمت صديق لو غو ولا لي فيناس اي تو كاينين الحصون مرات الصباح مرة فضرة الصباح سوا ماشي الفطور صديق البتي ديجوني ما خمر البتي ديجونينو سوية كاكينيا ما تبريباري غا كاكينيا مي فريمون هذا فضيماني لا جورني وحوايج ضراير كليا ميم الفطور وصعود على لونفي تخدم تفضل زيت الحالي حوايج كان جوست le truc voilà on va نخدم شي on va nettoyer un peu l'assiette nettoyer شي طوح ولكن تسعو كني قارون ادفين تشبع شويه bien sûr تاكيني c'est une portion pour une personne c'est une portion تخمض pour une personne اوكي ثورة سنعرض مشي فاغ formidable donc voilà alors je vais faire mon petit déjeuner et puis انا ندير الوين النظام دينا تشيشين في الدنيا رجع كنت دي لهنا تلويث الله فيديو ديزتو ان شاء الله يا كاكيا باي انا كاكينا تشيشين في الدنيا رجع كنت دي لهنا تلويث الله فيديو ديزتو ان شاء الله يا كاكيا